اهدى كده وان شاء الله هتبقى كويس باذن واحد احد. ماشي تعال اخ، الله يرضى عليك، معلش ليه خدمه عندك اخويا تعبان شويه وانا نسيت الروشتة عند الدكتور، هطلع بسرعه اجيبها، بس انا عايزك تمسكه علشان ممكن ايه يفلت ويهرب مني. ماشي ما تاخرش، انا متاخر والله. طيب الله يرضى عليك عشان بيتوه بس. ماشي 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 ما تاخرش لو سمحت. اصل اخويا ده عنده مزرعه كلاب، وانا اللي كنت بدخله الاكل جوه. تمام. الكلاب دي كل يوم بفطرها، الكلب عضني في ايدي. وهو مش اخويا شقيقي، ابويا اتجوز على امه وعشان كده هو بيكرهني. تمام. والمفروض كان جاب لي تلات حقن. طب اقعد اقعد استريح، اقعد استريح. انا مالك. بس وهو المفروض كان عطلي تلات حقن. عطاني حقنه واحده بس ورخيصه كمان. وهو اصلا مش بيعطف عليا، وانا اللي خدمه وبوكله وبشربه. انت اخوه وسايبني كده، وداني عند دكتور وسابني ومشى ومش عارف راح فين. وسابني من غير عشاء. ده يرضي ربنا؟ لا ما يرضيش ربنا. ما يرضيش ربنا صح؟ وانا تعبان. مالك؟ تاكل معايا؟ لا تسلم، الله يعزك، الف انا. وبعدين الكلب عضني في ايدي وانا تعبان. السلام عليك. بس انت راجل طيب قوي. الله يخليك. وعايزك تاكل معايا. لا تسلم الله يعزك. امسك دي، امسك دي. امسك دي جميلة، بص. حلوة اهي، امسكها. عسل. رحمنية. قول قول قول. اعمل رحمنية، في حد بياكل رحمنية؟ دي حتة ملبسة وحتة جميلة قوي. بس نية. ولا سيبها لك. سيبني انا في العضمايه دي بتاع الكلب دي. اعمل ده عضمايه ما تاكلش. ايه ده؟ لحمه طريه؟ اوه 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 كابتن، كابتن الله يرضى عليك، معلش ليه خدمه عندك، تعالى كده يا حبيبي جنب القناه. الله يكرمك. بقول لك ايه؟ اخويا ده تعبان ولسه انا نازل من عند الدكتور فوق ونسيت الروجيتا فوق، هطلع اجيبها بسرعه واجي لك على طول، بس امسكه في ايدك عشان ما يتوهش منك. ماشي؟ ربنا يخليك يا اخويا. ما تتاخرش. مالك يا عم مالك؟ ايه اللي تعبك فيه؟ انا مريض وتعبان، الكلب عضني في ايدي، واخويا ده سابني ومشي. لا حول ولا قوه. كبير امه ما بتحبش امي عشان تعتبر ضرايب، لان ابويا اتجوز الاثنين امي. من ساعتها هو مش بيصرف عليا، المفروض اخد ثلاث حقن، ثلاث حقن بسبب الكلب ده، وسابني وخلعه ومش جاي تاني. وانا عايزك تقف جنبي، والنبي تعالى بس احكي لك حاجه. امه كانت بتغير من امي، هو عشان كده طلع بيكرهني وساب لي مزرعه فيها كلاب قد كده، كل يوم انا وكلهم واشربهم واحميهم، وهو ما فيش حاجه خالص وعمره ما سابني. المهم واضح ان انت راجل طيب كده وشكلك غلبان كده، وشكلنا نبقى اصحاب. تاكل معايا لقمه؟ لا حاجه بتلو اخر حلاوه. خد كل دي جميله. ايه ده يا عم تاكل لحم ناي؟ دي جامده جدا، دي تخليك اسد، شكلك اسد كده. شوف انا باكل ايه، دي اكلتي المفضله. تاكل لحم ناي يا عم الحاج؟ اكلتي المفضله ايه؟ شوف تاكل عض. عض ماشي، فاهمك انت، ولا اقول لك تاكل عض يا عم ولحم ناي؟ انا عاجبني. هتعمل ايه؟ هتعمل ايه؟ انا عايزك تهدى كده وتصلى على النبي، ان شاء الله باذن الله هتبقى زي الفل. ماشي ماشي. ما عمنا. نعم. الله يرضى عليك، اخويا ده تعبان، وانا كنت عند الدكتور بكشف له. ماشي، بس انا نسيت روجيتا فوق. ماشي. فانا عايزك كده تمسكه من ايده علشان ما يتوهش منك. ماشي. وانا مش هغيب عليك. ماشي. امسكه، خلي بالك منه. ماشي. اخويا ده مش كويس، تعبان، اخويا مش كويس، سابني ومشي. ليه سابك؟ ليه ما اعرفش يا ابني، لو اللي اجيب الحقنه وما جابش الحقنه. وانا اصلا الكلب عضدني في ايدي وتعبان وشكلي جالي صرع. الله يسلمك. الحمد لله. هو ابوه اتجوز على امه اللي هو يعتبر ابويا انا كمان، وامي هم ما بيحبنيش بسبب كده، عشان امي ضرت امه، وهو عنده مزرعه كبيره بتاع الكلاب، انا اللي بخدمها كل يوم، بوكلها واشربها وانضفها، وامبارح جيت ادخلها الاكل عضتني.
تعبتني. ماشي انت شكلك طيب يا ابو جنبي، تعالوا على جنب هنا معلش. من جوه منين؟ طب قول لي اعمل ايه في المصيبه اللي انا فيها دي؟ اخويا بخيل جايب لي حقنه من المعفنه ولغايه دلوقتي ما خفتش ومش هخف. بس انت شكلك راجل طيب قوي. امرك. شكلك سعيد وابن بلد يعني. ممكن تتغدى معايا؟ اتغدى معاك. سميله وجامده وعسل ايه؟ حته ملبسه ايه؟ بص. بص هتبقى كويس ماشي؟ ما تقلقش. خد يا عم الله يرضى عليك. انا ليه خدمه عندك؟ اخويا ده لسه كشف له عند الدكتور فوق ماشي؟ ونسيت الروجيتا، هطلع اجيبها بسرعه واجي لك. ارجوك بس تمسكه كده عشان لو تاه مني مش هعرف اجيبه. امسكه جامد ماشي؟ الله يرضى عليك. مالك؟ ايه؟ مالك؟ هبة مالك؟ هبة عندك ايه؟ طب خلص. ألف سلام عليك. ألف سلام عليك. ألف سلام عليك. بس ما تخافش. عظمة عظمة عظمة. ده عظمة ده. عظمة عظمة. لا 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 اكل جميل كله. بتاكل ايه؟ باكل العظم. انت بتاكل ورك. بس انا نفسي. ايوه قول لي يا حبيبي. طب شعر قول يا حبيبي. الكلب عفني وقال لي انت مش هتاكل لحمه وانا عايز اكل لحمه وايدك في راس نفسك كده. وقالوا لي انت هتاكل لحمه وانا جعان عايز اكل لحمه. وعضني الكلب وجاله سعار قال له ما انتش هتاكل لحمه وانا بصراحه نفسي اكل لحمه وانت كده همشي. تعال انا همشي. تعال انا همشي. تعال انا همشي. انا من ساعه ما الكلب عضني وقالوا لي ما انتش هتاكل لحمه بصراحه انا جعان عايز اكل لحمه. تعال انا تعال انا انا اصلا تعبان والكلب عضني وبقيت مسعور ونفسي اكل لحمه اكل عظم. من ساعة ما الكلب عضني ها واخويا مش راضي يجيب لي لحمه وانا بصراحه عايز اكل لحمه. اضحك كركر.